مدور، لو مدورة مسطحة بس مدورة، لو حطيناها حيلزق كمان على الأطراف عادي. يا جماعة تركنا التمرين، صرنا عم نحكي على ال gravity، عم نحكي على الجاذبية، وهي بتقول له لا انه الجاذبية والارض مسطحة وارض مدورة وارض شو اسمه. راح التمرين خلص. يلا السلام عليكم. درس science صار.